السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال بروميير اني كوليج وديال دوزيام اني كوليج. دونك وصلنا ليكزارسيس 3 في لا سيري. غنصحو ديفلوبي اي ريدوير لي زيكسبرسيون سويفونت، انشر وبسط التعابير التاليه بالنسبه للناس ديال العربيه. دونك دائما في الديسكريبسيون غتلقاو لا سيري، يعني درتها في الفيديو الاول اللي فيه اكزارسيس او اكزارسيس 2، دابا ليكزارسيس 3 واللي في الدائره البيضاء راه غتلقاو البلاي ليست ديال الدروس كاملين اللي محطوطين، راه فيه الدرس ديال ديفلوبمون ديال لا فاكتوريزاسيون. دونك هنا l'expression 1 3 facteur x plus 2. دونك 3 فاكتور عامل، يعني في الضرب كنسميوهم عوامل. دونك دي فاكتور 3 فاكتور x plus 2 ايكال. دونك هاد 3 هادي، هاد 3 خصني نضربها في x ونضربها في 2. دونك 3 فوا x بلس، علاش درت هنا بلس؟ حيت لو سين ديال 2 هي بلس ولو سين ديال 3 هي بلس، دونك غيعطيني بلس 3 فوا 2 3 هي هادي. دونك 3 فوا x هي 3x بلس 3 فوا 2 هي 6. وميمكنش ليا نجمع هادي مع هادي لان 6 ما عندهاش اكس باش نقولوها 3 دراهم و 6 دراهم كيعطينا 9 دراهم. دونك كنخليها هكا، ميمكنش ليا مازال نسامبليفي. موان 6. دونك نردو البال حيت ملي كيكونوا لي سين مختلفين خصنا غير نردو البال. موان 2 اكس موان 3 ايكال. هنا لا ريغل هي كنضرب هذا في هذا ونضربو في هذا، غير هنا حيت كاينين لي سين كنشوف بعدا غنضرب هذا هو الاول في هذا، لو سين ديال هذا موان وهذا موان فوا موان كيعطيني بلس، وكيبقى عندي 6 فوا 2 اكس. ابخي غنضرب هادي في هادي، هذا كيسلم على هذا ويسلم على هذا. عاوتاني هذا عنده لو سين موان، وهاد الموان هادي موان مع موان كتعطينا عاوتاني بلس 6 فوا 3 ايكال 6 فوا 2 اكس هي 12 اكس، 6 فوا بلس 6 فوا 3 هي 18. دونك كاينين لي زالاب اللي ضروري نرجع لايكال، لا حيت عندي فين نكتب كندير مساوي نكمل في السطر بلا ما نرجع للسطر. دونك هنا 12 اكس كون كانت هنا 18 اكس نقدر نقول 12 درهم و 18 درهم هي 30 درهم، ولكن حنا ما عندناش اكس دونك ما يمكنش لينا نزيدو بالسطر غنخليوها هكا. دونك الاكسبرسيون 3 اكس موان 6. دونك درت لي ديفيرون اكسبرسيون اللي ممكن تلاقى معاهم فوا 5. بحال دخلتي للدار من هنا بحال جيتي من هنا، المهم راك داخل للدار. دونك هاد 5 دابا راه بحال حطوها هنا في الاول بحال حطوها في الاخر. غنضرب 5 فوا اكس، لو سين ديالها بليس مع بليس بليس، غنعاود نضرب 5 فوا 6 موان 6، هادي عندها بليس هادي موان تعطيني موان 6 فوا 5 ولا 5 فوا 6 راه بحال بحال. 5 فوا اكس هي 5 اكس، يعني راه كاين الضرب هنا واخا ما كنكتبوش موان 6 فوا 5 ما كنكتبوهاش هكا. كاينين دي زيلاف دابا اللي كتقول لي راه 5 اكس نقدر ما نديرش الضرب حتى لي نومبر، لا لي نومبر على عدد المعلومه ضروري نكتب لا ملتيبليكاسيون، حيت الا ما درتش لا ملتيبليكاسيون كتحسب هادي 65 كتحسب 65. دونك 6 فوا 5 هي 30 ماشي 11. كاين اللي كيجمع عاوتاني هنا 30 ما عندهاش اكس دونك ما يمكنش ليا نزيد نجمع. اكسبرسيون 4 اكس موان 3. دونك هنا عاوتاني كيولي عندي جوج كيسلموا على جوج. اكس موان 3 اكس بلس 6. ياسين يونس معاذ سفيان كيتسالموا يعني معاذ قال لك نعم. معاذ كل واحد هذا كيسلم على هاد الجوج وهذا كيسلم على هاد الجوج، هاد الجوج جايين مع هاد الجوج كيبدا بداء مع هذا عنده بليس بليس غيولي بليس اكس فوا اكس. غنجي دابا هذا غيسلم على هذا 6 عندها بليس اكس عنده بليس غيعطيني بليس اكس فوا 6. كنجي نرجع لهذا كيسلم على هذا عنده بليس هذا موان مع بليس هي موان 3 فوا اكس. شويه بشويه عليها ونمشي بالترتيب باش ما نغلطش نسبق عليه وكنرون كلشي. ابخي غنضربو هادي في هادي عندها بليس هادي موان كيغلبو الموان 3 فوا 6.
يعني ملي كنسبق لو سين كنتهنى من داك المشكل ديال لي سين. اكس فوا اكس، هنا عندي لي بويسونس ماشي درهم زائد درهم هادي باش نقولوا جوج دراهم. اكس فوا اكس جو غارد لا باز، كنحتفظوا بالاساس ونجمعوا الاسين. واحد زائد واحد هي اكس على بويسونس 2 ولا اكس او كاري. اكس فوا 6 دراهم في 6 هي 6 دراهم، 6 اكس موان 3 فوا اكس هي 3 اكس. دونك عندي الحق نخليها 3 اكس ولا 3 فوا اكس. 3 فوا 6 هي 18 ايكال اكس او كاري غتبقى اكس او كاري. نقدر نجمع هاد الجوج هادو 6 اكس موان 3 اكس. علاش؟ حيت بجوج هما عندهم اكس، حتى هادي عندها اكس ولكن هادي لا بويسونس ديالها هي 2. هادو عندهم لا ميم بويسونس نفس الاس، اذا نقدر نجمعهم 6 اكس موان 3 اكس 6 دراهم، نقسم منها 3 دراهم كتبقى لك 3 دراهم بلس 3 اكس موان 18. هنا كنحبس حيت هذا اكس او كاري هذا اكس على بويسونس ا ميمكنش يتجمعوا، و 18 راه ما عندها لا اكس لا اكس و اثنان، دونك غتبقى هكاك 3 اكس موان 2 3 اكس موان 2 facteur 3x plus 6 je crois moins 6 pardon اللي درت égal la même chose عاوتاني كيسلم هذا على هذا، غير حيت هنا 3 لاصقه مع x راه غتبقى لاصقه معها. دونك غندير 3x فوا 3x ابخي غنضرب 3x فوا هادي عندها لو سين موان هادي عندها لو سين بلس كيغلبوا الموان هي 3x فوا 6. ابخي غنضرب موان 2 في هادي عندها لو سين بلس لو سين موان غيغلبوا الموان 2 فوا 3x. اي اونفان عندي هنا غنضرب هادي في هادي عندها لو سين موان مع موان غيعطيني بلس 2 فوا 6. وكنسامبليفي عاوتاني ايكال 3. هنا غنضرب لي نومبر بوحدهم 3 فوا 3 هي 9 x fois x كنطبق عليه لي بويسونس هي x à la puissance 2 moins 3 fois 6 18 x moins 2 fois 3 6 x plus 2 fois 6 هي 2. دونك كنحيد الضرب بعدا هو الاول عاد كنبدا نسامبليفي. دونك مبقاش عندي لا ملتيبليكاسيون هنايا 9 x او كاري يعني حتى حاجه ما عندها اكس او كاري. شكون اللي ممكن يتجمعوا؟ هذا عنده اكس يعني ممكن نجمع هذه مع هذه، هادو اللي نقدر ندير ايكال. دونك كتعطيني 9 اكس او كاري غتبقى موان 18 موان 6. هنا ما كنقولوش موان كيمشي مع الموان، دونك اتونسيون لان هنا غير خساره وخساره راه خسرتي جوج المرات. يعني شريتي واحد الحاجه ب 18 درهم وشريتي حاجه اخرى ب 6 دراهم، يعني في الاخر راه خسرتي 24 درهم. ماماك هي اللي غتشرح لك اللي كتخسر الفلوس، وما انت حاجه اللي تخسر الفلوس غتجيك في شكال. انت غتربح غتفهمها بالكره، خسرتي ب 18 في لالي وخسرتي ب 6 في الرجوع، يعني راه خسرتي ب 24 بيت. هي مادام انك خسرتي دونك كنديرو موان 24 اكس، ولا بطريقه نظريه كنديرو اصلا حنا 18 زائد 6 كتعطينا 24 حيت عندهم بليس موان مع موان كنجمعهم نيت، ولكن كندير لهم لو سين موان بليس 12. هنا كنحبس حيت عاوتاني هادو كاملين ماشي بحال ابخي غتبقى ليا x plus 5 facteur de x plus 6 x plus 5. دونك دابا غنزرب شويه حيت دابا راه وريتكم كيفاش ديرو ايكال. دونك غنضربو x فوا 2x هي 2x فوا x. ابخي غنضرب x فوا 6. هنا ما عنديش المشكل ديال لو سين حيت كلهم عندهم بليس، يعني كلشي غيعطيني بليس. ابخي غندير 5 فوا 2x اي اونفان عندي 5 فوا 6. كنحسب 2 x فوا x هي x او كاري x أس 2 بلس 6x بلس 5 فوا 2 هي 10x بلس 5 فوا 6 هي 30. وكنجي نجمع دابا لا ميم شوز عاوتاني. هنا عندي اكس او كاري، دونك هادي ما غتجمع مع حتى حاجه غتبقى هاد 30 حتى هي غادي تبقى. اللي غيتجمعوا هادو عندهم اكس 6 دراهم زدتي عليها 10 دراهم غتعطيك 16
ضرب هي بلس 16 اكس. دابا وصلنا 6. دونك هادي مختلفة على الاخرين، هي اللي غادي نزيد تقريبا 6 فاكتور اكس موان 3 بلس 3 فاكتور اكس موان 2. دونك ردوا معايا البال هنا، هادو ماشي بحال هادو، حيت هنا كاينه لا ملتيبليكاسيون، هنا كاين لاديسيون، يعني هنا كاين تفرقوا، هادي ضارب بوحده تسد القوس هنايا وهادي ضارب بوحده. شكون اللي كيحكم في هادو؟ هاد 6 هو اللي غيسلم على هادو، وهادو غيسلم عليهم 3. اذا انا شنو غادي ندير؟ غندير 6 فوا اكس، غنضرب 6 فوا موان 3، هذا عنده لو سين موان وهذا بليس غيغلبوه موان، هي 6 فوا 3. غنمشي دابا عند هذا غيدخل للدار ديال الجيران، دونك 3 فوا اكس هي 3 اكس، هذا عنده لو سين موان هذا بليس غيغلبو الموان، 3 فوا 2 ايكال. دونك غنكمل غير هنايا 6 اكس موان 18 بلس 3 اكس موان 6 ماشي 5. دونك اتونسيون بزاف ديال الكلام. 3 فوا 2 هادشي كنقولو نعاودو 3 فوا 2 كيديرو فيها 5، 3 في 2 راه هي 6. ابخي عندي هنايا 6 اكس مو بلس 3 اكس، هادي ممكن نجمعهم كيعطيني 9 اكس موان 18 موان 6. خسرتي عاوتاني ب 18 في لالي وخسرتي ب 6 في الروتور، يعني موان 24. خسرتي 18 درهم وخسرتي 6 دراهم، يعني خسرتي 24 درهم، هي موان 24. وكنحبس عاوتاني هنايا لان 24 ما عندهاش اكس باش نزيد نجمع. بقات ليا هذيك اكس بلس 2 على بويسونس 2، هذوك دي زيدونتيتي روماركابل، حتى ندير الفيديو على الدرس ديالهم، يعني حتى هما راه بحال هادو تقريبا، ولكن كيبسطوا لينا شويه ونعاود نكمل لا سيري. دونك نتمنى حتى الاخرين فيهم ليدونتيتي روماركابل، حتى هذيك 3 اكس موان 2 فاكتور 3 اكس بلس 2 تقدروا نديروها بهاد لا ميثود هادي، تقدروا نتوما تكملوا عندكم. انا من بعد غادي نديرها بالايدونتيتي روماركابل منين ندير كما قلت لكم الدرس ديالهم. نتمنى لكم كامل التوفيق ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.